السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة بيبو للتسويق العقاري وابو عمر للتسويق العقاري، زي ما وعدناكم كل يوم على شقة جديدة. الشاليه ده ليه مدخل من على الشارع العمومي بره، وليه مدخل من العمارة، 2 وريسبشن ومطبخ وحمام. تمام، ده المطبخ اهو حضرتك. تمام، دي جميلة ده الحمام. ما تنسوش بس تعملوا اشترك معانا وتفعل الجرس ولايك وشير ليوصلك كل جديد بامر الله. التليفون بتاعنا 0155 122 73 68. وده باب الشقه اللي من دخله العماره، ليها كده بابين. هي دي اوضه، بص حضرتك اهي. الشقه دي الشاليه ده عامل 160,000 جنيه. تمام حضرتك، دي كده اوضه، وشفنا الحمام، وادي المطبخ امريكاني سيراميك متشطب، وادي ريسبشن، وادي اوضه تانية اهي، اوضه تانية. بص التشطيب. الشاليه ده اليوم بتاعه بيتأجر ب 400 جنيه، ب 400 جنيه في اليوم، على الشارع الرئيسي، على شارع الحنفية في بيانكي. تمام، عامل 160,000 جنيه. اشترك معنا وفعل الجرس ليصلك كل جديد بأمر الله سبحانه وتعالى. بس شغل دماغك شوف اللي عندك. ما بفوش عليك. وضع حلو اهي، بسرير وكنبه. تمام، هنتفرج عليها تاني عشان تتأكدوا منها في المية. الحمام اهو، الحمام السيراميك للسقف اهو، بانيو، مطبخ اهو، والصالة في الوش لها دخلتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.